وعدنا وصدقنا، بنفتتح المرحلة الثانية من مستشفى شفا الأورمان لسرطان الأطفال بالصعيد. الحق وساهم وما تحرمش نفسك من ثواب المشاركة. باقي على الافتتاح 28 يوم بس، وده أسرع ثواب هيوصل لأبطالنا أطفال سرطان الصعيد، عشان صعيد بلا سرطان إن شاء الله. اتبرع بسهم كفالة سرير طفل سرطان الصعيد ب 250 جنيه، أو سهم الإشعاعي ب 300 جنيه، أو سهم الكيماوي ب 400 جنيه، سهم الأجهزة الطبية ب 500 جنيه، سهم عمليات جراحية لاستئصال ورم سرطاني ب 700 جنيه. شارك بسهم ب 250 جنيه أو باللي تقدر عليه، علشان كل اللي باقي 28 يوم بس، والحق ثواب افتتاح المرحلة الثانية من مستشفى شفا الأورمان لسرطان الأطفال بالصعيد. علشان كل اللي باقي 28 يوم بس، الافتتاح يوم 22 يناير إن شاء الله.